شفتوا تبارك الله. غير تبعوا المراحل ان شاء الله وغادي تصدق معكم بحال هكا، لذيذة وزوينه يا البنات وسهلة في التحضير. كما كتشوفوا البنات، عندنا هنايا البطاطا اللي سلقتها صافي، وكنحاول نمعسها على هذا الشكل هذا، تنمعسها كاملة ان شاء الله. من بعد ما معست البطاطا ديالي غادي نضيف عليها واحد البصله محكوكه. ها نتوما بصله متوسطه محكوكه. بالنسبة للعطريه اللي ضفت هنايا على البصله اللي حكينا، عندنا هنايا بودره ديال الثوم، بابريكا، الكمون والملح، وغادي نضيف زويته د العود تقريبا معلقه كبيرة، وغادي نضيف واحد 4 ديال البيضات. عندي انا في ال congélateur déjà مجرد، نحاول نفرتو صافي، وغادي نستخدم ايديا حيت هاد المعلقة ما غتخلط ليا والو. بسم الله. اليدين راه كنعجنو بهم البنات وكنديرو بهم كلشي باش يتخلط هادشي مزيان. من بعد ما سخنت المقله مزيان مزيان، دابا غنبدا نيطالي فيها المعقوده الطورطيه ديالي. شنو المعقوده ثاني؟ بسم الله. حتى حاجة ما تضيع. غادي نستخدم يديا وغناخذ واحد le bol اللي غادي نديرو فيه الماء باش نيطاليها مزيان مزيان وتجينا متساوية في كاع الجوانب. ناخذ شوية ديال الماء على هذا الشكل وغادي نديرو في يديا. هانتوما كندير غير في يديا بحال هكا ونضغط. دابا هنا راه المقله تبارك الله راه سخونة صافي بحال هكا باش تساوى ليا في كاع الجناب وتجي داك الشكل دائري زوين. هانتوما دابا غادي نديرو البوطه مهيله يا البنات، مهيله بزاف باش طيب لينا على خاطرها وتجينا مزيانه. من بعد ما تحمرات لينا المعقوده من هاد الجهة هذه كما كتشوفوا راه محمرة مزيان مزيان. دابا دهنا عاوتاني المقله ونعاودو نقلبوها فيها ان شاء الله. الطورطيه ديالنا البنات من بعد ما وجدات كتجي لذيذة وهائله وما تشبعوش منها ان شاء الله، وكنديرها في الساندويتشات. دابا نبارطاجي معكم.